مرحبا بكم في قناة ألجي ريفيو. قبل أن نبدأ، نعلمكم أن القناة أطلقت مسابقة مميزة للفوز بحساب كانفا برو مدى الحياة وبرنامج كاب كات برو مدى الحياة وسكريبت الولايات، معه 3 فيديوهات يشرحون كيفية التركيب والاستعمال على متجرك الإلكتروني في منصة يوكان. المشاركة سهلة جدا. اشترك في القناة، شارك هذا الفيديو مع 5 من أصدقائك، ضع إعجاباً وأضف تعليقاً إيجابياً أسفل الفيديو. السحب سيكون في الفيديو القادم إذا وجدنا التفاعل الكافي، فلا تفوت الفرصة. مرحباً بكم من جديد. إذا كنتم تهتمون بمحتوى يعرفكم أكثر على الجزائر، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. موضوع اليوم هو الإجابة عن سؤال مهم: ما هي أرخص ولايات الجزائر للعيش؟ تختلف الإجابة حسب عدة عوامل مثل السكن، المعيشة وحتى النقل. ولايات الجنوب مثل ورقلة، الوادي، الأغواط وغرداية تعتبر من الأرخص، حيث أن أسعار الخضر والفواكه واللحوم أقل مقارنة بالمدن الكبرى، والسبب أن أغلب المنتجات فلاحية محلية أو مدعومة، كما أن السكن هناك يبقى في المتناول، سواء من حيث الإيجار أو شراء الأراضي. في المقابل، العاصمة والولايات الساحلية مثل وهران، تيبازا وبجاية تعد من الأغلى بسبب الطلب الكبير على السكن وارتفاع أسعار المواد الاستهلاكية والنقل. فعلى سبيل المثال، في العاصمة قد يتجاوز إيجار شقة صغيرة 4 ملايين سنتيم، بينما في ولايات الجنوب قد لا يتعدى المليونين. وكذلك المصاريف اليومية في العاصمة أو وهران أغلى بمرتين أو 3 مقارنة بمدن داخلية مثل تبساء، المسيلة أو الجلفة. وبناء على ذلك، يمكن القول إن أرخص ولايات الجزائر للعيش هي ولايات الجنوب والداخل مثل الوادي، ورقلة، الأغواط، تبساء، الجلفة والمسيلة، بينما الأغلى تبقى العاصمة والولايات الساحلية الكبرى. إذا أعجبكم هذا الفيديو، لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في قناة ألجي ريفيو ومشاركته مع أصدقائكم ليستفيد الجميع. وإلى اللقاء في فيديو جديد.